افلام بتكسف اقول اللي انا بحبها وبتفرج عليها، بس المره دي قررت اقول لكم بقى واللي يحصل يحصل. واول فيلم هو من نظره عين، رغم ان الفيلم ده يبان عبثي جدا وقصه مستحيل انها تحصل، بس الفيلم ده مش عارفه ليه كل ما اتفرج عليه بيسيب لي شعور لطيف كده، وبسرح في القصه بتاعت دمير راتب كل ما يقولها. تاني فيلم هو عن العشق والهوى، ورغم ان الفيلم مستفز جدا بس مش عارفه ليه كل فتره بحب اجلد ذاتي واتفرج على الفيلم ده. تالت فيلم وبجد متحكموش على ذوقي بعديها هو فيلم الأكاديمية. يا جماعة، وده كان فيلمي للأسف المفضل في الطفولة بتاعتي، وكنت بحب أغني مع نادر حمدي سيبها بظروفها، وغالبا سايباها بظروفها من وقتها. ورابع فيلم واللي اتفرجت عليه أنا وأربعة آخرون بس، وهو خطة جيمي. بالحقيقة أنا ناسية كنت بحبه ليه، لأني ما اتفرجتش عليه بقالي كتير قوي، بس كنت بحب أتفرج عليه كتير. خامس فيلم بقى وهو فيلم حب البنات. بالنسبه لي حب البنات ده لحد النهارده هفضل بعترف ان هو من افضل الافلام اللي بحبها، رغم ان في ناس كتير قوي عليها ملحوظات للفيلم ده. وبس كده، دي شويه افلام كنت بتكسف اقول اللي انا بحبها، ومهما جت قدامي على التلفزيون ما اقدرش اغيرها. واكيد انتوا كمان ليكوا فيلم سري كده ما بتحبوش تقولوا ان انتوا بتحبوه، فاكتبوا لي في الكومنتات يمكن كنت بحبه انا كمان. لو عايزين بارت 2 في المسلسلات ده هيكون فضيحه بقى.